اسباب فشل عمليه الدعامه. عمليه الدعامه زيها زي اي عمليه، لو ما اتعملتش مظبوط هيبقى ليها مشاكلها. الزايده لو ما اتعملتش مظبوط هيبقى ليها مشاكلها، المراره لو ما اتعملتش مظبوط هيبقى ليها مشاكلها. فهي مش عمليه مختلفه عن اي عمليه، والريسك فيها زيه زي اي عمليه. طب ايه المشاكل اللي ممكن تواجهنا، او لا قدر الله ايه اللي يخلينا نقول ان عمليه الدعامه فشلت؟ اخطر حاجه واكتر حاجه بنقلق منها حدوث عدوى، لان احنا بنحط جسم غريب جوه الجسم. لو حصلت عدوى اثناء العمليه بيكون النتيجه صعبه خالص غير اي عمليه تانية جراحيه، لان هنا في جسم غريب جوه الجسم. لو في بكتيريا لا قدر الله دخلت اثناء العمليه، البكتيريا دي بتثبت على هذا الجسم الغريب. المضادات الحيويه بكل انواعها بتشتغل على البكتيريا اللي موجوده في الانسجه، لكن البكتيريا اللي موجوده على الجسم الغريب المضاد الحيوي مش هيقدر يوصل لها ولا هيقدر يعمل معاها حاجه. فبيكون الحل الوحيد دايما لازم ان احنا نشيل الجسم الغريب ده. فاكتر حاجه بنقلق منها او بيقلق منها المريض، او كتير من الزملاء بيفكروا مليون مره قبل ما يعملوا عمليه دعامه للمريض، هي ازاي نتجنب حدوث عدوى اثناء العمليه. وده اللي بيخلينا نلجا لتقنيات كتير جدا جدا عشان نتجنب الموضوع ده. يعني احنا مثلا هنا في دار الذكوره بنتبع بروتوكول معقد جدا جدا عشان نتجنب حدوث عدوى اثناء العمليه، من اول الادويه اللي بياخدها المريض قبل العمليه بفتره، لطريقه شاور معينه بننصح بيها المريض، اوضه العمليات نفسها مجهزه بتقنيات معينه، من اول الجدران نفسها مغطاه بطبقه مضاده للبكتيريا. الادوات اللي بتستخدم للمريض بتكون جديده بالكامل، بنستبدلها مع كل مريض، حتى لبس المريض والفرش بتاعه. انواع الدعامات دايما بنفضل انواع الدعامات اللي ليها طبقه حمايه بتحميها او بتقيها من البكتيريا، والطبقه دي اسمها انهبيزون، ودي بتعزل الدعامه او بتغطيها بطبقه من المضادات الحيويه، فبتزود معدل الحمايه. المضادات الحيويه اللي بياخدها المريض اثناء العمليه لازم تكون بتغطي كل انواع الميكروبات. المضادات الحيويه اللي بتتحط في الغسيل او في الوش اللي بيتحط فيه الدعامه برضو لازم تكون بتغطي كل انواع الميكروبات. انواع الخيوط نفسها لازم تكون ليها مواصفات معينه تناسب عمليه الدعامه. ففي احتياطات كتير بناخدها احنا هنا في دار الذكوره عشان نتجنب حدوث عدوى اثناء العمليه، ومش بس اثناء العمليه، كمان بعد العمليه. يعني احنا غرفه الغيار عندنا هنا في دار الذكوره مجهزه بنفس التقنيات اللي معمول بيها غرفه العمليات، من حيث الجدران ودورة الهواء وكل شيء، عشان نضمن أقصى درجة من درجات التعقيم وأقصى درجة من درجات الحماية، مش بس أثناء العملية، لا كمان أثناء متابعة المريض بعد العملية. كل العوامل دي طبعا بتصب في مصلحة المريض، مع مراعاة إن حاجات كتير من الحاجات دي بتكون مكلفة للطبيب أو للأمانة للمريض. ففي حاجات كتير من اللي إحنا بنستخدمها بتزود تكلفة العملية علينا أو تكلفة العملية على المريض، لكن في الآخر ده بيصب في مصلحة المريض. يعني هنا مفيش مجال للتوفير أو مفيش مجال إن إحنا خطوة نتجنبها، لا إحنا بنراعي كل الخطوات اللي موجوده في كل الجايد لاينز العالميه اللي بتضمن لنا عدم حدوث عدوى اثناء العمليه وبعد العمليه. طبعا الحرص ده بيكون اكتر بكتير في مريض سكر، احنا قلقانين من ان التئام الجرح عنده يكون صعب شويه، فبناخد احتياطات اكبر، بالذات كمان لو سكره ما كانش مظبوط. الاحتياطات دي بتكون اكتر في حد كبير في السن، لان طبيعه الانسجه بتكون اصعب والالتئام بيتاخر اكتر. الاحتياطات دي بتكون اكتر في مريض المناعه بتاعته قليله او مريض فشل كلوي او غيره. يبقى اذا برضو كل مريض وليه ظروفه واحتياطاته اللي لازم تتحط في الاعتبار في تحضير المريض قبل العمليه واثناء العمليه وفي المتابعه كمان بعد العمليه. دي اكتر حاجه بنقلق منها وبنخاف منها اللي هي حدوث عدوى. في حاجات تانية ممكن تخلي عمليه الدعامه ما تنجحش، اهمها طبعا عدم الدقه في اختيار المقاس المناسب للدعامه. الدعامه دي ليها مقاسات في الطول وفي السمك، لازم المقاس ده يكون محسوب بدقه متناهيه بحيث ان هو يكون يناسب حجم وقطر الجسم الكافي اللي جوه العضو الذكري، ودي حاجه احنا مش بنقدر نحددها الا اثناء العمليه. لو الدعامه اتحطت اصغر من اللازم بيكون نتيجه كده ان العضو بيكون شكله غريب وراس العضو كده فاضيه وسمك العضو قليل ومرونه الدعامه قليله، والمريض يجي بعد العمليه غير راضي تماما عن العمليه والعضو بيتنى منه، وغالبا بيحصل بعد كده ان الدعامه بتتكسر لان هي مش محطوطه في مقاس مظبوط، مقاس اصغر من اللازم. وده برضو اللي بيخلينا نرد على الزملاء اللي بيقولوا يا جماعه احنا عايزين نحافظ على النسيج الكافي او الجسم الكافي، وان احنا نحط دعامه اصغر من اللازم عشان نحافظ على النسيج الكافي. وان كنا احنا هنرد على الكلام ده في استفاضه في فيديو اخر، لكن انا عايز اقول ان دي فكره غير مناسبه وغير ملائمه، لان دايما بيجي المريض بعد كده يشتكي يقول انا حاسس العضو صغر وكش وقصر وان الراس فاضيه والعضو بيتنى والعضو مش صلب كفايه وان العمليه مش ناجحه. يبقى من الحاجات اللي ما بنحبهاش ان الدعامه تكون اصغر من اللازم، وبرده ما ينفعش الدعامه تكون اكبر من اللازم. يبقى الدقه في اختيار المقاس هنا لازم تكون
دقه متناهيه، لان برضه لو الدعامه اكبر من اللازم ممكن تخرم راس العضو الذكري وتطلع، او تخرم مجرى البول وتطلع، او تسبب الم شديد للمريض يفضل يعاني منه بعد العمليه. برضه يبقى من العوامل المهمه جدا اللي بتحتاج دقه متناهيه وخبره كبيره في اجراء عمليه الدعامه هي اختيار المقاس بدقه، وده اللي بيخلي العمليه ممكن 10 اطباء يعملوها، واحد او اتنين منهم النتائج معاهم هايله، والاخرين النتائج مش مرضيه بالنسبه للمريض. فالدقه في اختيار المقاس دي بتحتاج خبره عاليه جدا وممارسه عاليه جدا، وان انت تكون شفت حالات كتير وشفت تجارب كتير قوي واشتغلت مع ناس كتير عشان تعرف كل واحد منهم بيحسب المقاس ازاي والدقه بتكون ازاي. دول اشهر حاجتين بيقلقونا في عمليه الدعامه، ان هي لا قدر الله يحصل عدوى او ان المقاس ما يكونش مظبوط. اي حاجه تانية طبعا مقدور عليها، ممكن بقى يبقى في شويه الم بعد العمليه، تاخير في القصف وسرعه في القصف، كل الحاجات دي بتتظبط تدريجيا، بعد شهر او شهرين بالكتير المريض بيجي يقول انا بقيت كويس خالص والامور تمام. فالحقيقه هم دول اكتر حاجتين بنقلق منهم، ان هم ممكن يخلونا نضطر نعيد العمليه تاني للمريض، او ان احنا نضطر نشيل الدعامه دي ونركب غيرها. حدوث عدوى وعدم الدقه في اختيار مقاس الدعامه.